l'exercice D. Dans cette dernière partie, on va parler de l'aménagement du bureau. Alors, اش كنعنيو بالaménagement du bureau هو المحيط اللي كيخدم فيه الكاتب أو الكاتبة الإدارية. Le bureau doit être implanté en fonction des tâches et du type de contact entre les personnes. Un bon aménagement des bureaux permet aux personnes de travailler confortablement et efficacement sans fatigue. Aussi, il donne image aux clients fournisseurs de la société. إذن البيرو كيخصو يكون محطوط مقابل مع الناس اللي غادي يدخلوا عندك وهو تيعكس الواجهة ديال الشركة. يعني البيرو اللي تيكون مرتب مزيان فيه ماتيريال سوفيستيكي يعني جديد مصبوغ مزيان الارض ديالو مزيانه تيكون تيشكل الواجهه ديال المقاوله او الاداره. لي فاكتور دامبيونس دون ان بوست دو طرافاي هادو عوامل اللي كتخلي الخدمه في وسط البيرو كتكون مزيانه بلا ما وغير متعبه. لا طومبيراتور بالنسبه لدرجه الحراره خاصها تكون ما بين 20 و 24. لي كولور با ترو فورت يعني لي كولور اللي باش مصبوغين بهم الحيوط ديال البيرو خاصهم ما يكونوش مجهدين. لي زونتي بروي الماكيت الارض كيخص تكون فوقها لا ماكيت باش ما نديروش صداع للناس اللي خدامين. لاكلاغاج خاصو يكون ادابطابل. الا كان نهار وكاين الضوء اللي في الخارج مزيان نشوفوا به داكشي الخدمه اللي عندنا سون بروبليم. الا ما كانش الضوء كيخصنا نديرو ان بون ناكلاغاج في البيرو. Un poste informatique doit être adaptable à son utilisateur. Utilisation des lunettes anti-reflet, ne pas dépasser une seule fenêtre dans le bureau. Les documents placés en bonnes conditions. إذن بالنسبة للورديناتور خاصو يكون موالم الخدمه ديالي على حسب السرعه ديالو والمردوديه ديالو كتكون على حسب الخدمه ديال الانسان. الوغ باش الانسان ما يتصدرش في العينين ديالو كيخصو يستعمل داك لونتي غوفلي باش يقلل من الضوء ديال الاورديناتور والتاثير ديالها على العينين. بالنسبه لافونيتر من الاحسن تكون اون سول فونيتر في لو بيرو. لي دوكيومون اللي عندنا خاصهم يكونوا مجموعين في دي بواط ولا في دي كلاسور ولا في دي بلاكار يكونوا بعاد على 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 البروده باش ما يتعرضوش للندثار. Un poste de travail doit être aménagé de manière à faciliter le travail de l'employé de bureau et à diminuer sa fatigue. Pour cela, les documents et matériels doivent être disposés selon leur fréquence d'utilisation. Aussi, l'employé doit pouvoir changer les surfaces de travail sans se fatiguer. Utilisation de chaises pivotantes et un bureau de forme plus ou moins circulaire, ovale. إذن هنا البيرو في وسط البيرو ديالي خاصني نديبلاصا لو مينيموم. يعني الحاجه اللي كنستعملها بزاف من لي دوسيي من البلاكارات خاصهم يكونوا قراب ليا باش ما نتحركش بزاف. والحاجه اللي ما كنستعملهاش بزاف واخا تكون بعيده عليا كلاسي بعيده عليا مرتبه بعيده عليا ماشي مشكل وتكون عندي اون شيز بيفوتونت يعني كتحرك باش يمكن لي ننتقل بارفوا غير بلا شيز sans être debout. Régler la hauteur de la chaise. S'asseoir tout au fond de la chaise de manière à ce que la colonne lombaire soit bien soutenue. Les genoux doivent être plus hauts que les hanches. إذن بالنسبة لاشاز اللي غادي نجلس عليها خاصها نتكا مزيان باش الظهر ديالي ما يتأذاش ويكونوا رجليا شوية عاليين على الأرض. Le dos doit être maintenu toute sa longueur et le dos de la chaise incliné de 30 à 20% vers l'arrière est la meilleure position pour travailler à l'écran. إذا إلا كنت مقابل مع الأورديناتور توجور في لا ميم إيدي خاص لا شاز إلا كانت غادي تميل تكون مايلة بواحد 20 ولا 30 درجة فقط ماشي تكون مايلة للخلف بزاف. Régler la hauteur de la table. S'approcher de la table et poser les avant-bras
reposer le clavier au zoom de bord de la table pour que la position soit agréable. إذا هنا عندكم خاصني نكون قريب البيرو اللي فيه l'ordinateur ويكونوا لي بغا ديالي ماشي غير يدي تو لي بغا كاينين على لو بيرو باش ما نتعذبش فاش نكون تندير لا سيزي ويكونوا لي كود droit محطوطين على لو بيرو droit. Je crois c'est tout ce que j'ai à vous dire pour cette dernière partie du module métier formation. Je vous souhaite une très bonne chance et on se reverra le plus tôt possible, Inch'Allah. Meilleurs vœux.